Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour mes chers, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, راح نكملوا la deuxième partie تاع la vidéo اللي فاتت تاع النص التاريخي, le texte historique. Le texte historique كما قلنا هو أول مجال تبداو تقراوه, وقلنا يشغل 50% ولا أكثر من البرنامج. يعني c'est un cours très important. Le texte historique خاص بكل الشعب, يعني الشعب الأدبية ولا الشعب العلمية, وديما يكون في الباك كما قلنا. كما تعرفوا الباك يكون دو سوجي الأول ديما يكون تكست هيستوريك, سوجي الثاني سوا argumentatif سوا لابيل. لا نوفيل فانتاستيك اللي هي البروجي نيميرو 4 للشعب الأدبية هي مقررة مي جامي تحت في الباك, بويسك أغلبية الثانويات ما يوصلوش لها. دونك يدخل الهيستوريك, الارغيومونتاتيف ولابيل. النص التاريخي دي فوا يكون الكلمات تاعو ان بو ديفيسيل, دونك لازم تحفظوا مصطلحات الخاصين بهذه الوحده. راح تلقاهم في لاباج انستغرام تاعي فرونسي افيك شهرزاد, ونحطها لكم في لا ديسكريبسيون. راح تلقاوهم ثم, احفظوهم باش يجيكم النص التاريخي سهل ان شاء الله. دونك باش ما نطولوش نبداو. لو تكست هيستوريك كما قلنا هو أي نص عنده علاقة بأحداث تاريخية. C'est un texte en relation avec des événements historiques. Par exemple, le 8 mai 1945, 1er novembre 1954, les deux guerres mondiales. مثلا عندنا مجازر 8 ماي 1945, 1 نوفمبر 1954, ولا الحرب العالمية الأولى والثانية. دونك هذو دي زيكزامبل على لو تكست هيستوريك. كاين اللي يقول كيفاش نعرف هذا النص تاريخي وانا ما فهمتش النص. النص التاريخي عنده دي كاركتيرستيك, عنده مميزات. كي تشوفهم في النص اوتوماتيكمون تعرف بلي هذا النص تاريخي. دون لو تكست هيستوريك اون تروف نلقاو لي دات يعني التواريخ, نلقاو لي بيرسوناج هيستوريك اللي هما الشخصيات التاريخيه, تلقاو اسماء تاع شخصيات تاريخيه. لي ليو تلقاو اماكن. لي زيفينمون هيستوريك احداث تاريخيه تفهموهم من سياق الكلام في النص. دونك النص التاريخي اصلا يحكي على ايفينمون هيستوريك, يحكي على حدث تاريخي. لو تيموانياج هو شهاده تاريخيه, نلقاوها اونتر دو غيومي, يعني اذا لقيتو تيموانياج اونتر دو غيومي تعرفوا بلي هذا لو تكست سي ان تكست هيستوريك. دونك نلقاو لي دات تواريخ, نلقاو لي بيرسوناج, les lieux, les événements, voilà le témoignage. C'est très simple. كاين une question اللي تجي مولفة تجي في الباك, اللي هي تحكي على le métier de l'auteur, يعني وظيفة الكاتب. يقول لك الكاتب تاع هذا النص وش هي وظيفته. La question كيفاش تجي, l'auteur de ce texte est, ويعطيك les choix. يقول لك un témoin, un journaliste, un historien, ولا قادر يقول لك l'auteur de ce texte est un témoin, un journaliste ولا un écrivain. impossible يقول لك un historien ولا un écrivain مع بعضها, سواء يقول لك un historien سواء يقول لك un écrivain مع هاد لي دو شوا. سي كلير. دوكا نبداو بالوحده. كيفاش نعرفوا un témoin, كيفاه نعرفوا un journaliste, كيفاه نعرفوا un historien ولا un écrivain. témoin ça veut dire شاهد, un journaliste ça veut dire صحفي, un historien مؤرخ, un écrivain كاتب. دونك كيفاش نعرفوه شاهد ولا صحفي ولا مؤرخ. نبداو un témoin. كيفاش نعرفو l'auteur c'est un témoin. نروحو للنص. دونك نعرفو الكاتب اللي شاهد من النص. نروحو للنص on trouve des indices, les indices d'énonciation اللي هما les pronoms personnels je ولا nous. ممكن نلقاو je ولا nous, نلقاو mon, ma, mes, notre, non, le mien, la mienne, les nôtres.
دونك كي نلقاو هاد لي زانديس نعرفو بلي لوتور سي ان تيموان. دونك تيموانياج نعرفوه من النص. maintenant نفوتو لان جورناليست. كيفاش نعرفو بلي لوتور راه صحفي؟ نروحو لا سورس تاع لو تكست. دونك قلنا تيموان نشوفوها من النص، يعني نعرفو اسكو لوتور سي تيموان من النص، مي ان جورناليست نعرفوها من لا سورس. نروحو للمصدر تاع النص اللي يكون من تحت خلاص، ونشوفو المصدر اذا كان فيه لو نون دو لوتور، ابري نلقاو لو نون دو جورنال، ابري نلقاو لا دات اكزاكت. اذا لقيتوها بهذه الطريقه اعرفوا بلي لوتور سي ان جورناليست. نلقاو لو نون دو لوتور يعني اسم الكاتب، ابري نلقاو لو نون دو جورنال، نلقاو اسم الجريده مثلا الخبر، النهار، الوطن، لا ليبرتي etc. ابري نلقاو التاريخ المفصل. التاريخ المفصل يعني اليوم والشهر والسنه، هذا هو واش نقصده بالتاريخ المفصل. باغ اكزومبل عطيتكم هنا ان اكزومبل، مفتوح محمد، الوطن، 22 جوان 2022. هنايا لو نون دو لوتور، ابري لو نون دو جورنال، ابري لا دات. دونك هذا الشكل تاع لا سورس نعرفو منه بلي لوتور سي ان جورناليست. maintenant نفوتو ان هيستوريان ولا ان écrivain. les deux نشوفوهم لا سورس، وعندهم يعني لا سورس كي يكون لوتور هيستوريان ولا écrivain عنده شكل واحد، مي هو راح يعطيك في لا كيستيون هيستوريان ولا écrivain، مش راح يعطيهم لك في زوج. نلقاو لو نون دو لوتور يعني اسم الكاتب، ابري نلقاو لو نون دو ليفر اسم الكتاب، لا ميزون ديديسيون و لاني ديديسيون. كيما راكم تشوفوا هنا هنا كاين لا ميزون ديديسيون، كي يكون لوتور جورناليست ما كانش لا ميزون ديديسيون. لو نون دو لوتور نلقاو اسم الكاتب، ومن بعد اسم الكتاب، دار النشر، ومن بعد سنة النشر، سنة فقط، ما نلقاوش يعني لا دات اكزاكت كيما يكون لوتور جورناليست. عطيتكم هنا ان اكزومبل، اسيا جبار هذا اسم الكاتب، لو بلون دو لالجيري هذا اسم الكتاب، ألبان ميشيل هذا دار النشر، سنة النشر هي 2022. دونك هذا ليكزومبل تفهموا منه بلي لوتور سوا ان هيستوريان سوا ان écrivain، يعني على حساب لو شوا اللي عطاهولك هو. دونك سي سا سي تري كلير. اللي عنده اون كيستيون يسقسيني في الانستغرام وراح نجاوب عليه ان شاء الله. Et merci pour votre attention.